بزاف ديال الناس مازال بغاو يعرفوا فين كاين المحل اللي كيبيع les produits ديال اثير في مراكش، وهذا اول محل غادي يدخل هاد السلعه. اول حاجة غادي نقول لكم فين كاين. جينا هابطين من فوق، كاين الجامع ديال تيحيحيت، ها هو هنايا في الشوكة سميتو الجامع ديال تيحيحيت. هنايا كاين en face ديالي اقامه الحارثيه، ثم هنايا لتحت الناس مراكش راه عارفين هاد البلاصه، كاين الساحة ديال الاحباس، الشارع معروف. المحل هو en face سميتو Origine. ها المحل اللي كنقول لكم ديال الاخ ناصر. يلا بقاو معايا باش ندير واحد الجولة في هذا المحل. السلام عليكم الاخ ناصر، كي داير؟ هانيه صحابي بخير، امور هانيه، كلشي مزيان. هذا هو المحل، هو اول محل في مراكش اللي غتلقاو عنده سلعه ديال اثير. الاخ ناصر، كي جاتك السلعة ديال اثير بعدا؟ عندها شي اقبال؟ السلعة عليها اقبال زوين وعندها clients زوينين تيديوها وتيشكروها، وفيها سلعه متناوله لا في الثمن وحتى في الجودة ديالها مزيانه. كاين الرواج الناس؟ كاين الرواج الحمد لله، وكاين اللي الناس اللي تياخذوه وتيرجع عاوتاني تياخذ عاوتاني ال article. داكشي هو علاش تشجعنا وبقينا معكم مستمرين ان شاء الله، والحمد لله نتمنوا الخير من هنا لقدام ان شاء الله. مزيان، شكرا، الله يكبر بك. هادشي اللي بغينا السلعة ما غتخدمش مرة واحدة وغتوقف. بغينا الناس اللي كيجربوا هاد السلعة غتعجب ليهم وغادي يرجعوا مرة ثانية ياخذوها. الاخ ناصر كنشوف عنده هنا السيروم المعجزه، سيروم اثير، كنشوف عنده هنايا مورد الخدود. الاخ ناصر، نفس الاثمنه باش كيبيعوا؟ نفس الاثمنه باش نفس الثمن، نفس الثمن، نفس العروض، كلشي نفس العروض. OK مزيان. هنايا كاين ماء الورد مقطر، هنايا كاين دكتور سوس، هنايا كاين كريم ديال النعناع. البنات اللي ساكنين في هذه المنطقة في شنو سميتو المسيرة، اللي ساكنين في المسيرة او كنتي في مراكش، المحل راه باين الموقع ديالو معروف فين كاين. اجي الا بغيتي تاخدي كريم ديال النعناع 25 درهم فقط. بغيتي تاخدي لبنه اللي دايرة الضجة حاليا في المغرب وكلشي كيسول عليها، ها هي راه حتى هو غادي يعطيك معها الصابونه ديالها gratuit. وايضا الا عندك مشكل ديال تساقط الشعر فعنده حتى هو السيروم شامبوان ميغاتير مع البلسم ديالو، ايضا زيت المعجزة. هذه هي السلعة ديال الاثير اللي كاينه والاكثر مبيعا في المغرب. الا كنتي في مراكش ما عليك غير تجي في اقرب وقت الاخ ناصر المحل اللي وريت لك في la vidéo وتقداي داكشي اللي بغيتيها. من غير اثير الاخ ناصر عنده نسيت، عنده حتى ورده، la gamme ديال الورده هو حتى دابا شفتوا la gamme ديال الورده gel intime مع الكريم ديال طبيب المنطقة الحساسية. الاخ ناصر كما قلت لكم من غير اثير عنده سلعه اخرى ديال cosmétique، شامبوانات، la gamme ديال البروتاين، شامبوان إلسي. حنا ما كنركزوش غير على اثير حيت كاين سلعه اخرى اللي تستحق نشهروها ونوريها للبنات اللي كتمشي للمحل ديال المكياج ولكن كتلف ما كتعرف شنو غتاخذ. ايضا المهم هذا الجناح خاص بالشامبوانات كما كتشاهدوا. المحل اللهم بارك فيه كاع التوشيات اللي كيحتاجوه البنات. هاد البلاصة ديال المكياج و les gloss وداك الشيء. ثم كاين هاد الجهة ديال déodorant رجال ونساء، كريمة ديال اليدين والوجه، les parfums، parfum الشعر رجال ونساء، les parfums ديال الخليج. ثم في هاد الجهة كاين الغسولات، gel nettoyant داك الشيء، les écrans، fond de teint وداك الشيء. المهم محل ديال الاخ ناصر تبارك الله محل زوين وكاين في واحد الموقع استراتيجي، يعني قريب فيما كنتي في مراكش راه قريب لك هذه البلاصة. يعني ما عليك غير تجي في اقرب وقت عند الاخ ناصر. خويا بالتوفيق ان شاء الله، الله يكبر بك وتهلا لينا في ال clients اللي غادي يجيو عندك منين يشوفوا هذا المحل. شكرا اخويا، الله يحفظك والله يجيب التيسير. الحباب كما قلت لكم كنركز على هذه حاليا، هذا اول محل والوحيد اللي كاين في مراكش اللي كيبيع السلعة ديال اثير، نفس الاثمنه نفس ال qualité ونفس العروض اللي كنحطو. الا كنتي في مراكش ما عليك غير تجي الاخ ناصر محل سميتو Origine، كما قلت لك غتجي هابطة من مسجد او جامع تيحيحيت en face اقامه الحارثيه، المحل راه باين. يلا قول لي فوقاش غادي تجي وقول لي في التعليق شنو غادي تشري. وفي الاخير ضروري غادي نطلب منك باش تبارطاجي معاك الفيديو وخلي لي حركة explore و like وشي تعليق زوين.